الخط المتوسط. فوت على جنب، ها؟ ايه. طيب. يلا بسم الله. ايوه لو معنا قسطرات، عندنا شيء سلك ثاني لانه هذا بده يكون مطعوش. خلينا نشوف. شو؟ شو صار عندك؟ هيك. شو؟ هيك شو صار عندك؟ ايه شفته. يلا. يلا. اعطيني زيلوكاين، في زيلوكاين؟ ممتاز. يلا بس حط tube بقلبه. خلي هيك. okay يلا. ثواني ثواني سطوه، ثواني ثواني. دائما انا قصرت. يلا اسحبه لعندك، يلا. بس. حط. فوت. ايه فوت فوت، حافظ على السلك. فوت يلا. وين السلك؟ طب فوش فوش فوش. بركي ما طلع هيك. يلا. طلع طلع على السطح. اسحبه. يلا. فوت. طور. روح روح روح. بس خلي اسحب اسحب اسحب، فوت انت عليك، فوت. يلا فوت سطه، فوت. طور. اسحب السلك من عندك، فوت. انا ما ماسكه. يلا اسحب اسحب اسحب. يلا. اشك انه دخل بحمل. اعطيني بس، اعطيني syringe، syringe يا شباب. انا اشك انه دخل. يلا بس اعطيني syringe. ثواني. بس اعطيني، وصل له. خليه خليه. نفخ له بس. لحظة، هلا نفخته دكتور؟ ايه. داي داي دكتور فوق. شغال. حط اسمع الجهة. يلا يلا.